قبل أن نبدأ الفيديو سووا لايك واشترك في قناتي لكن لكم كل شيء متابعين قناتي ومشاهدة ممتعة وأتمنى منكم زيادة عدد المشتركين متابعين قناتي ومشاهدة ممتعة. السلام عليكم متابعي قناتي، أتمنى تكونوا بخير وفي حال جيدا. متابعي قناتي سوف نقوم في هذا الفيديو بعرض ردة فعل على أشياء غير مرعبة، وسوف نقوم بردة فعل على حيوانات تمتلك أسنان مخيفة يا متابعي قناتي، والله مخيفات جدا يا متابعي قناتي. وقبل تسووا لايك في قناتنا لكي يصلكم كل جديد متابعي قناتي، وفلنبدأ الفيديو ومشاهدة ممتعة. يوجد متابعي قناتي أول فيديو لعلمكم دائما قناة ثقافة نفسك، سوف قصة قناة كتسمعوا صوتي. بولت الذي يبلغ طوله 1.5 مترا له سمعة سيئة كونه يوجد عدوانيا الكلام ده. جدا تجاه البشر، ويتحرك بسرعة ولديه عدد كبير من أكواب الشفط تتراوح من 100 إلى 200 على مخالبها، مما يجعله جنبا إلى جنب مع منقار حاد كبير خطير صراحة هذا ببغاء وحبار. ومفترس. وبمناسبة يشبه منقاره منقار الببغاء، لكنك قلت لكم لن ترغب في الاقتراب منه لأن هذا النوع من الحبار عدواني تماما، ونحن نعلم بالتأكيد أن الهجوم على يحرق الإنسان يمكن أن يقلع يؤدي بالصوت إلى إصابات مش خطيرة. انتم عندنا مسوي محق لعب يحي مقرف. متابعين الله الفيديو على وضوح حيكون بعضه قرف. يوجد متابعي قناة هذا الفيديو حيكون نصفه قرف على ما اظن. البطريق. إذا كنت تعتقد أن منقار متابعي قناة والله هذا رعب صراحة، هذا حيكون رعب والله علي العظيم. البطريق انظروا هو فمه. مجرد عظم مع لسان في الداخل فأنت مخطئ، فهذه بعض الأشياء من فيلم الرعب. الفرائس الرئيسية للبطريق هي الحبار والأسماك الصغيرة، ولمساعدة البطريق في الحصول على الطعام والبقاء على قيد الحياة وهبه الخالق أسنانا على اللسان والحنك. وبما أن البطريق يفضل ابتلاع فرائسها يجب عليه أن يمسك لعلمكم لديه اسنان في لسانه ومثلنا نحن البشر. نحن لدينا هو لديه هو زينا نحن البشر، ولكن زائد لكن اسنان حاده مثل المنشار ولسانه مليء بالاسنان. تخيلوا الرعب، تخيلوا الرعب. بها بطريقة أو بأخرى، انظروا ولهذا انظروا السبب انظروا يحتاج انظروا البطريق إلى انظروا أسنانه فمه. الموجودة حرفيا في فمه كل رعب، مكان. يعمل الفم واللسان شائك فمه مثل رعب ناقل صراحه. الحزام. والله انه فمه رعب صراحه متابعين الله. انظروا راح اصور هذا الفيديو، راح تكون صورة الفيديو لعلمكم وصوت مزعج. طبعا اذا اسف لعلمكم الحمد لله ان صوتي كالسماعات، لان تلك السماعات لديها خاصيه تسجيل صوت المتحدث فقط، ما تسجل صوت الغير المتحدث. لعلمكم هذا الشيء غير اسطوره، شيء اسطوره. هي تسجل الصوت التي المتحدث والذي يتحدث امامك على بعد 15 سنتيمتر او ما شابه، او هكذا يسجل صوت هكذا. متابعة نكمل. يحرك كل الطعام في اعلان خرا. نكمل متابعة الله، اعلانات خرا صراحة. الحوت الأحدب. ماذا يوجد داخل فم الحوت الأحدب؟ من وحوش المحتمل أنك وهكذا. لا تعرف الإجابة على هذا السؤال. حسنا، إذا نظرت في فم الحوت الأحدب فقد ترى بعض الشعيرات الرقيقة جدا، لكن هذا ما يبدو عليه نظام التغذية بالنسبة للحوت الأحدب. ما يبدو مثل الشعر يساعد الحوت على تصفية الماء والتقاط شعر. القشريات والأسماك وأحيانا الرخويات. وعلى كل نصف الفك العلوي هناك من 200 متابعي قناتي الله يملك الشعر في فمه. شعر في فمه ده الحوت. حوت الأحدب هذا ليس حوت الأزرق وكذا. حوت الأزرق على ما أظن لديه أسنان زينة نحن البشر، ولكن هذا انظر، هذا لديه شعر. تخيلوا شعر. تخيل انك تعيش بفم مكان السنان شعر. و70 إلى 400 من الأسنان. طول كل مجموعة عليك السلام. يبلغ 100 سنتيمتر، ويفصل بينهما خطان أمام الحنك. صراحة هذا مفيد. إذا ذبحته أولا ممكن بالشعر أنك تصنع الصوف أو مخدة وهكذا، وثانيا لحمه ممكن أنه يكون حلال ممكن. الإيواز. ربما صادفنا جميعا صراحة الإيواز مرة سبب هذا الفيديو كرهت الإيواز. نظامه زي البطريق ولكن أسنان من طرف اللسان وليس من فوق. واحدة على الأقل. ونعلم جميعا كيف يمكن أن تكون هذه المخلوقات كرهت عدوانية، الحيوان ليس فقط صراحة. من خلال الهساسة وأيضا البطة. ومطاردة الناس، لكن يمكنهم أيضا الضغط أو العض، لأن الإيواز لديهم أسنان ليست فقط على طول الحواف بل على لسانهم أيضا. الإيواز هم طيور عجيبة، نظامهم الغذائي يتكون من العشب، لذلك هم بحاجة إلى أسنانهم الصغيرة. في الواقع هذه مجرد غضاريف شائكة مع وجود فجوات بينهما، وحتى عندما تغلق الإيوازة منقارها تشعر بالراحة. وعلى الرغم من أن الإيواز لا يستطيعون مضغ الطعام مثل الحيوانات المفترسة، إلا أن هذا لا يجعل منقارهم أقل خوفا. استغفر الله. سمك القرش المزركش. يبدو هذا القرش أشبه بثعبان، لكن بالطبع ليس مثل المخلوق شهير من فيلم الفك المفترس. يمكنه العيش على عمق نعيكم منكم مشهد الفيلم مكتوب لي تعقب، أنا شاهدته صراحة.
يصل إلى كيلومتر ونصف، ولا يصادف البشر تقريبا، ولديه مجموعة مرعبة من الأسنان. فكي سمك الحمد لله القرش لأنه ليس المزركش طفلا. يسمحان له بابتلاع الفريسة، في حين أن صفوف الأسنان الصغيرة تجعل الهروب مستحيلا تقريبا. تبع قناتي. هذه أسنان أو نباتات صبار مصغرة عليه. قولوا لي، أنا غير مقتنع بأن هذه أسنان يمكن صراحة. أن تحتوي عينة البالغين على ما يصل إلى 300 سنا، وكل سن صغير مع 3 شقوق صغيرة تشبه البشر الإبر، 30 وهذا سنة بمثابة ده. الحكم بالإعدام على أي مخلوق بحري يقع ضحية بين فكي سمك القرش يا المزركش. الله، والله إنه رعب صراحة. النمل. لا يمتلك النمل أسنانا بشكل طبيعي، لكن لعلمك النمل هو أقوى الحيوانات والحشرات في العالم، لعلمك. هذه الحشرات لها فك سفلي قوي تستخدمه لطحن الطعام وصنع قلت الأعشاش لكم أيضا. الفك والله عارف السفلي متابعتي يساعد عشان النمل على لأني حمل أيضا الطعام أربي وتحريك مصامم الأشياء من والدفاع عن هنا. أنفسهم، وبالتالي فإن النمل ربما لديهم أسلحة هائلة. ومن الأفضل صراحة عدم قوية وضع صراحة. أصابعك في عش النمل، لأن الشعور بالألم بعد العضة لن يعجبك بالتأكيد. صراحة تتي متابعات والله أحس تدرون كيف الإبرة عندما تخص نفسك بها هكذا حست، ولكن ليس مع إبرة، مع 500 إبرة. والله حسيتها مع 500 إبرة لدغتني بقوة كاملة. سبحان الله، أصلا النمل إذا كنت على حجمها يقتلك بضربة واحدة صراحة. سمكة رأس الغنم. إنها سمكة بأسنان بشرية كذا مخيفة. حقكم يمكن أن تنمو سمكة رأس الغنم ليصل طولها إلى 76 يا سنتيمترا، رشد. ولديها خطوط وترغب في أكل المحار وسرطان البحر، وبشكل أساسي تتغذى على جميع مخلوقات البحر ذات القذائف القوية. لأن سمكة رأس الغنم لديها أسنان صلبة مما يسمح لها بكسر أي قشرة. انظر كيف تبدو وكأنها أسنان بشرية. كما أن سمكة رأس الغنم تحتوي على الكثير من الأسنان أكثر مما يوجد في فم الإنسان، ولها أسنان استغفر قوية الله. لدرجة أنها تستطيع ثني خط في المعدن في النصف. تخيلوا كيف تعيش مع هذه الأسنان بألم أو ثعابين راحة. سمك المراي. إذا أخذت ثعبانا لدمجه مع سمكة وإضافة مجموعة من صراحة هذا أكرهه لأنه يضر. صراحة أنا أكره هذا الحيوان. الأسنان، فستحصل على ثعبان المراي. لدى هذه الأسماك العديد من شكله مرعب، الأسنان الله الحادة يخوف التي تشبه صراحة. كثيرا انظروا كيف شكلهم الإبر. تبع في بعض قناتك، الأحيان أنه لا يمكن تمساح لثعابين ولكن المراي إغلاق تمساح أفواههم، خارق. لكن ذلك لا يزعجهم كثيرا، لأن الآفات التي تسببها ثعابين المراي يمكن أن تتسبب في فقدان الأنسجة تماما، وهذا ما يحتاج أي حيوان مفترس مساكن خطير. والله، لكن هذه مساكين ليست يا الميزة الله. المفيدة الوحيدة لثعابين الله المراي، سترهم بل يمكن الله لبعض صراحة. الأنواع فتح فكيها بطريقة خاصة للإمساك بالفرائس حتى لو كانت كبيرة جدا. كان يعتقد أن ثعابين سمك المراي من الأنواع السامة، وعلى الرغم من أن هذا ليس كيف صحيحا لسانه؟ تماما إلا نحن أنه متابعة عادة. لحظة والله أعيدها. انظروا ليس لديه فقط، لديه فك ثانوي، ليس فك واحد، فك ثاني ولكن مختبئ في رقبته وكذا. الأمانة شاهدوا متابعين، شاهدوا والله، شاهدوا بأن هذا الوحش من جد وحش. انظروا طريقة خاصة للإمساك انظروا. بالفرائس حتى لو ليس كانت هذا، كبيرة جدا. كان هذا يعتقد أن انظروا ثعابين سمك انظروا المراي متابعة من الله. الأنواع انظروا السامة، وعلى الرغم من الأمانة أن انظروا. هذا ليس صحيحا تماما إلا أنه عادة ما يكونون قذرين جدا. صراحة نقول سبحان الله على ما خلق العجائب وكل شيء. ولذا فإن أي اتصال وثيق بهم يمكن أن يؤدي إلى عدوى خطيرة. والله ده أعجوبة صراحة. فار الخلد العاري. والله أنا لنكن كيوت صادقين، لا يمكن صراحة. وصف فار الخلد العاري كونه لطيفا أو ساحر، يا ليش أنا قلت كيوت وتقول غير لطيفة أو ساحر؟ استغفر الله. فهو ليس جميلا على الإطلاق، لكن يبدو لكن أن هذا كيوت. الفار الصغير القبيح فريد من نوعه بطريقته والله قولوا لي رأيكم حوله. أنا أقول بأنه كيوت، هناك من يقول بأنه بشع، هناك من يقول بأنه وحش، هناك من يقول بأنه ساحر وهكذا. أنا أقول بأنه كيوت. بالنسبة لي الحشرات والأبشع المخلوقات وأكثر إخافتها كيوت صراحة. خاصة. على سبيل المثال فهو يعيش لفترة طويلة بشكل لا يصدق، سبحان ويمكنه الله. التحكم في درجة حرارة جسمه، وغير حساس يا للألم الله. ومقاوم للسرطان. فار الخلد العاري يأكل بشكل رئيسي الدرنات، ويحفر طريقه إليها باستخدام أسنانه. نعم، يمكن للفار العاري أن يفتح فمه الأبيض ويدفع قواطعه إلى الأرض ويسحقها، وهذه الشفاه سبحان الله، أنا المضغوطة قوي. بإحكام دليل على أن فار الخلد العاري الصغير يمكن أن يفتح فمه لما يصل إلى 180 درجة. استغفر الله والله سبحان الله. مصاصات الحجر. يجب القول على نعمك هذا هذا أكره مخلوق لي. هذا أكره سمكة لي. لماذا؟ لأنها تؤذي الإنسان والحيوان والحشرات، تؤذي كل المخلوقات صراحة. فور أن مصاصات الحجر هم مخلوقات غير سارة تماما. كيف يمكن لشيء ما الإمساك بسمكة ثم يتغذى على دمها ولحمها أن يكون لطيفا؟ لكن من المهم أن تعرف عن هذا الأمر. فم مصاصات الحجر مملوء بأسنان قرنية، وهناك أسنانا كبيرة على اللسان، والفم نفسه يقع
تقع في الجزء السفلي من القمع. مصاصات الحجر لا تحفر فحم. متابعي قناتي، قبل أن نتعرف على هذا الحيوان أنا كنت أظن بالإنسان هو فقط الذي يعاني من مصاص الدماء مثل البعوض. البعوض هو عبارة عن مصاص دماء ولكن حشرة متابعي قناتي، وعبارة عن حشرات تمص الدم، ولكن لا، وأيضا الحيوانات تعاني من البعوض مثلنا نحن بشر الحيوانات. لم أتوقع بأن الأسماك أيضا تعاني من الحيوانات التي تشرب الدم من هذا الحيوان الغبي. صراحة أيضا تعاني، كل واحد يعاني من شيء، وهذا الشيء متغير. مثل الأسماك تعاني من هذا، نحن نعاني من بعض، ولكن بعض صغير، هذا ضخم، هذا ضخم والله صراحة. أسماك مساكين. حسب، بل تطلق أيضا العصائر الهضمية في جسم ضحية الامتصاص الوجبة. البعوض ليس هكذا. سمكة الببغاء يمكن أن صراحة هذه سمكة أحبها لأنها لطيفة وأيضا تعجبني. يكون لسمكة الببغاء منقار جيد، لكن هناك العديد من الأنواع من هذه المخلوقات البحرية غير العادية التي تعيش بين الشعاب المرجانية وعادة ما تتغذى على الطحالب. ولكن الشيء الأكثر إثارة للاهتمام حول سمكة الببغاء بالطبع ليس هذا النظام الغذائي، بل الطريقة التي يبدو بها منقارها، فهو يتألف في الواقع من العديد من الأسنان التي تنمو بالقرب من بعضها البعض تقريبا، والتي تشكل منقارا في الفك العلوي. لم تعد تبدو سمكة الببغاء جذابة بعد الآن، لكن دعني أخبرك أنه لا يوجد سبب للخوف من هذه المخلوقات، لأن هيكل الفك ضروري لنحت الطحالب من الشعاب المرجانية، وهذا هو الغرض الوحيد من منقارها. أحبها لأنها مسالمة، تلك السمكة أحبها لأن شكلها يعجبني صراحة، وثاني شيء لأنها مسالمة. سلحفاة المحيط جلدية الظهر. تبدو معظم السلاحف غير مؤذية. صراحة تبغى السلحفاة تبدو أنها كيوت ولطيفة وحنونة وتحبك، تجي عندك تعانقك، ولكن العكس تجي عندك تأكلك. انظر والله هذه السلحفاة أكرهها، لا راح تكرهها. ليست التي مصورة هذه، ولكن الأخرى دي ذكرها والله أكرهها لأنها مرعبة صراحة. انظر تنوحة لطيفة. مثل هذه المخلوقات تجعلك تفكر في العصور ما قبل تاريخ. السلاحف البحرية جلدية الظهر بالطبع مختلفة عن الأنواع الأخرى. يا قشرتها ليست عظمية ليل، متابعي قناتي والله يبالي لابتوب عشان أصور به. لطيفة. مثل هذه المخلوقات تجعلك تفكر في العصور ما قبل تاريخ. السلاحف البحرية جلدية الظهر بالطبع مختلفة عن الأنواع الأخرى. قشرتها ليست عظمية بل مغطاة بالجلد، إلا أنها تبدو ضخمة ورائعة مثل البقية، لكن لا فمها ليس مشهدا لضعاف القلوب. ستبدو صور فم هذه السلحفاة جيدة على سو ملصق لبعض أفلام الرعب. هذا الرعب ولا حقيقة والله. ما صراحة متابعي قناتي انظروا، رضا قولوا لي هذه سلحفاة وحشة وقرشة وما شابه. قولوا لي حتى القرش أسوأ. ما القرش هكذا على ما أظن والله. انظروا متابعي قناتي، قولوا لي الأمانة هذه سلحفاة متابعي قناتي. انظروا هذه سلحفاة أو مخلوق آخر أو جن، استغفر الله. محال أن تكون سلحفاة صراحة، ما صدقت. تتغاضى سلحفاة المحيط جلدية الظهر على قنديل البحر كيف والمخلوقات صنعها؟ الأخرى ذات جسم لين مثل راسية الأرجل. فمها منظم بطريقة تجعل الفريسة التي تدخل هناك ببساطة لن تكون قادرة على الخروج. والله كراك يا سلحفاة. الفقمة واكلة السرطان. تعتبر الفقمة واكلة يا السرطان ليل، التي تعيش في أنت متابعة يكمل والله صراحة. هي الأكثر إشعارات اكتظاظا غبية. وانتشارا بين أنواعها. إذا رأيت والله متابعة هذه تبان كيوت لطيفة حنونة صغيرة، تحب الناس تحبها، ولكن انظروا فقمة فمن المحتمل أن تكون الفقمة واكلة السرطان. يوجد حوالي 75 مليون منهم في العالم، ونسبة إلى الاسم تتغاضى بشكل أساسي على سرطان البحر، وبالتالي فقد كيف طورت أسنانا خاصة للقيام بذلك، انظروا. فهي ليست صلبة مثل أسنان العديد من الأنواع. مش زي السلحفاة الغبية دي. انظروا أقل مقبولة، نقول مع مقبولة. المفترسة الأخرى، لكن لها بنية غريبة مثالية للتغذية على تخيل أنا تعضك، لو عضتني لنقلت المستشفى وقتلت ذي الفقمة، لأن الذي يؤذيني هو سرطان زيه البحر. مهما كان. ما عدا النمل ما أذيه. يذهب إلى قناتي. والله يا متابعي قناتي هذا الفيديو أدهشني. المهم شكرا يا يوتيوبر، نعمكم تلك القناة سقف نفسك، نعمكم حاضرها قنوات مميزة. أنا استاهلت متابعي قناتي لكي نصور عليها وكذا ونعمل ردة فعل فيديوهاتها مثل ما نعمل على بلا بلا وباقي متابعي قناتي. المهم إلى وصلنا لنهاية الفيديو، أتمنى أن الفيديو قد أعجبك. تنسوا لايك واشتراك في قناتنا لك سلك وكل متابعي قناتي. مع السلامة ونلتقي في الفيديوهات القادمة. نعم متابعي قناتي ونعمكم، أتمنى منكم زيادة عدد مشاركين متابعي قناتي، وقولوا لي من هو الحيوان الذي أعجبكم. أنا عجبتني سمكة ببغاء لأنها مسالمة، وأيضا منقارها ليس مثل باقي الحيوانات. والله وحوش ليس حيوانات. هذا متابعي قناتي مع سمكة ببغاء. وأنتم قولوا لي شنو هو الحيوان اللي أعجبكم. ومع السلامة ونلتقي في الفيديوهات القادمة.